مقلب اليوم راح يكون غير كذا الامور طيبه. شوف الله يسلمك المشروع الجديد ما شاء الله تبارك الله. اوكي بمناسبة افتتاح مشروع الجديد هذه اول كمية ابشركم اصدرها اليوم من المزرعة. في شيء اسالك بالله والله حليب اموره طيبة. سامع اوكي ابيكم تعطوني رايكم فيه. كيف ابو سامرة معك؟ بالله عليك هذا فيه طعم كنا والله انا فيه حليب ابل. حليب ابل اي والله العظيم قربتوا. طيب انتم الحين ايش رايكم بالحليب؟ انت الحين ابو سامرة خلصت صح؟ عجبني والله. بيض الله وجهك. اعطني كوبك جرب لازم تجرب حلو. ادعوا لي اول شيء بالبركه. الله يبارك لك. يلا حياكم معنا شايفينه. اسمع دقيقة لا هكذا ما تصلح يا ولد. ذمتي ما تصلح ولا لك سنة. الربع ايش فيكم حليب يا اخوي؟ طيب انت يا رجال بيها في النار خلفه امحك خلفه. تعرف فوائد هذا الحليب؟ ما ابغى فوايده يا ولد مالي ذيل. هذه فوائد الحليب. فوائد الحليب انك تصير مطيع. شوف لا